شكرا على هذا اللقاء، وانا مبسوط اني كنت معك لانه هذا اهم لقاء في حياتي. وانا كمان كثير كنت مبسوطة. شكرا، الله يخليك. انا لي احكي اكشن. انت بدك تحكي اكشن يا ماما؟ حكيتي؟ يسعد الله. يلا خليكي هون. فهمني صح؟ خليكي هون، هي جاي. Okay. بعمل بحطهم ورا، اجي دكتور برمي من ايدي، بعمل هاي الحركه، انا بعمل هاي. شباب نهدى لو سمحتوا. نهدى. مين اللي بيحكي جوا؟